السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي قناة جاتو في جاتو. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعضينا تورتاية كده بمناسبة العمرة، ودي كانت عمرة أختي الكبيرة، ربنا يحفظها يا رب. وعقبال الحج، وطبعا كل المشتاقين اللهم آمين. أنا عملت الكيكة بالظبط 3 كيكات، بس ما استخدمتش ال3 كيكات، أنا استخدمت كيكتين 2 بس، وكيكة منهم أنا عملتها تورتايتين صغيرين بس ما صورتهمش. انا هقطع معاكم الكيك. طبعا الكيك دوت انا كنت عامله قبل كده كيكه بنفس المقدار، يعني بالظبط الكيكه المستطيله دي خدت معايا 6 بيضات، والمقادير ان شاء الله هكتبها لكم في صندوق الوصف، وكمان هحط لكم لينك الفيديو بتاع الكيكه ان شاء الله في صندوق الوصف برضو. طبعا عملت واحده بس فانيليا، و2 بالكاكاو. انا بس هرصهم كده فوق بعضيهم بحيث ان انا اشوف الارتفاع هيكون عامل ازاي. انا قسمت واحدة بس واستخدمت 2، وطبعا كل واحدة قسمتها ل3 رقات بالشكل ده. اول حاجة كده هنبتديها وهي ان احنا نحشي الكيك. انا عملت الكريمة وبعد كده حطيت عليها جناش شوكولاتة، وغلفت بالشكل دوت، وحطيت معلقة كبيرة كده من جناش الشوكولاتة فوق الكريمة، وهبتدي كده احشي بالشكل ده راق بعد راق بالمنظر ده. طبعا الكيكة دي كانت عالية جدا، فكان التغليف بتاعها يعني إلى حد كبير صعب جدا، لأن السكرايبر كان صغير، يعني ما كانش يعني إلى حد كبير واصل للتغليف. فبصراحة كانت صعبة جدا في التغليف من بره، لذلك أنا حشيتها وخلصت وضربت كريمة بعد كده. وطبعا أنا هسيب لكم فيديو الكريمة في النهاية خالص، هشرحه لكم برضو في آخر الفيديو. بس خلينا دلوقتي مع التغليف. أنا هجيب البلبلة اللي هي المشط دي بتاعت البسكويت بس الكبيرة، ومن ظهرها كده مش من الناحية المشرشرة، علشان بس ما أهدرش في الكريمة، وأمشي كده داير ما يدور بخطوط بالشكل ده، بحيث ان انا يعني اغلف كل الكيك من بره ومن فوق ومن الجناب، وكل حتة كده من الكيكة تتغلف بالكريمة بالشكل ده. انا جبت السكرايبر بقى بتاعي. بصراحة الكيكة كان ارتفاعها عالي جدا، فكانت مرهقة جدا في التغليف. بس طبعا انت هتاخدي وقتك لو انت حبيتي تعملي تورتاية زي دي، هتاخدي وقتك في التغليف وبراحتك خالص، وما تستعجليش. انا بعد ما خلصت خالص طبعا انا استخدمت ورق التوبر الورقي اللي هو بالشكل ده. انا نزلته من على النت ونسخته في مطبعة، وبعد كده فرغته. عملت كده عبارة عن مساجد بالشكل ده، مظللة كده باللون الاسود، وبعد كده عملت الكعبة ومسبحة، وعملت كده زي كارت اهداء كده لاختي الكبيرة، ومصلية بالشكل ده. طبعا انا كل ده فرغته وحطيته بالشكل ده على الكيكة. سهلة جدا وبسيطة. اللي يشوف الكيكة تحس ان هي خدت جهد كبير وشغل كتير، بس هي خدت بس فقط في التغليف مش اكتر. انا هجيب البلبلة الكبيرة دي المشرشرة، وهعمل كده روزيتات من جوانب التورتاية من تحت. طبعا انا رفعت المساجد كده لفوق علشان اخد حيز كده لطار الكريمة بالروزيتات البسيطة دي، وكمان من فوق. شكل بسيط جدا وسهل، ان شاء الله تعجبكم. طبعا انا مرضتش اوقف حاجة بشيش لاعواد الشيش طاووق، ووقفتها كده بيها، يعني مثلا زي الكعبة وكده، لان هي مرتفعة زيادة، فمش محتاجة ان انا ارفعها اكتر من كده لان هي كانت مرتفعة، وكمان علشان ما تبهدلنيش في الطريق. فاكتفيت ان انا احط كده كارت من فوق، والمسبحة والمصلية، يعني اشكال كده تميز العمرة. وده الشكل النهائي بتاعها. شكلها حلو جدا بالرغم ان هي بسيطة جدا وما فيهاش اي افتكاسات. نيجي بقى للكريمة. انا هستخدم كوباية من المية المثلجة جدا، معلقة واحدة بس من السكر البودر، ومعلقتين من البستر كريم. ما تحطش بستر كريم، هو بس بيدي غنى وطعم دسم للكريمة. هستخدم كوباية واحدة بس من الكريمة، وده نموذج بس اوريك ازاي تضربي الكريمة وتغلفي بيه، لكن طبعا التورتيه انا استخدمت لها كوبايتين.
انا استخدمت كريمة المتحدة، كريمة دسمة جدا لوحديها، وكمان قوامها بيبقى جميل جدا بعد الضرب. انا ببطئ السرعة في البداية بعد ما بقلبها كده يدويا، وبعد كده بعلي السرعة بالتدريج لغاية ما تعمل فوم مرة واحدة. طبعا ما تسمعيش كلام حد تقولك ان انت تضربيها من هنا وتحطيها في الفريزر وترجعي تضربيها تاني، بتكون فقدت الكتير من الهواء اللي جواها وكمان بيقل حجمها. ولكن انسب طريقة انك انت تضربي الكريمة، وبعد ما تضربيها مباشرة ممكن تزودي لها معلقة او معلقتين من اللبن الساقع او المتلج. طبعا ده قوامها انا شايفاه يعني متماسك جدا جدا. طبعا ده القوام والمقدار اللي انت هتحشي بيه، يعني هتستخدمي المقدار ده. اما لو هتغلفي فطبعا المقدار بيختلف او التكنيك بتاعه بيختلف. انت بتزودي معلقه كبيره من الحليب وايدك مع بالتقليب بالشكل ده لغايه ما تبقى معاكي ناعمه وانسيابيه بالشكل ده. طبعا حسيتي ان هي لسه برضو متماسكه، ممكن كمان تديها معلقه من الميه الساقعه برضو وتبتدي تقلبي فيها تاني، تبصي تلاقيها نعمت معاكي جدا جدا وبقت انسيابيه، وعلى طول ممكن تغلفي بيها التورتايه اللي معاكي. لكن حته انك انت تحطيها في الفريزر وترجعي تضربيها دي يعني بصراحه مش بحبذها، لان انا بحس ان هي بتفقد الهواء وكمان بتقل في حجمها. فده لو انتوا خدتوا بالكم شكلها ناعم جدا وانسيابيه. لو حسيتي برضو ان هي محتاجه ممكن تديها وتغلفي بيها على طول، ما تستنيش. خلاص، ده الشكل النهائي بتاعها، طريه جدا وانسيابيه. ما تنسونيش في اللايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.